اليوم الوالدة جاي تسوي لنا محاشي. شنو يما هاي والله بيها؟ كرفس ولحم وبصل وطماطم. كرفس ولحم وطماطم وبصل، وعندنا كزبرة. بقدونس، كزبرة حطت، طبعا مطيبات، هاي سر المهنة، ما تطين بهارات وهاي السوالف. هاي عندنا هنا فلفل اخضر بالوانه. طبعا عندنا هنا يسمونه شجرة، احنا نسميه كوسة بالاردن، يعني احنا عايشين بالاردن. وعندنا هاي طماطم، يعني هي قبل ما تكمل هي كاملة، هي قبل ما تكمل كاملة على هذا المنظر. هذا الشكل النهائي، هذا الشكل النهائي مال التحفة. للي يقول ليش بيها ماي هواي، طبعا احنا نحب بيها ماي هواي، لذلك خلينا بيها هذا الماي الهواي. ديروا بالكم على اصابعكم لا تنوكل. الله يسلمكم العافية يبا. ملكة الطبخ العراقي ام غسان.